حبوباتي، صباح الخير، يسعد صباحكم، صباح الفل، صباح النور، صباح الياسمين، يسعد صباحكم. واش راكم خياتي؟ ça va؟ لاباس؟ غبت عليكم هذه الغيبة حبوباتي. هنا خياتي راني جيت ل Alger. نوصلك ولا نقابلك؟ قابلني هكا خياتي، جيت الكاليتوس هنا، شقيت ل Alger في نهاري. نوصلك ولا نقابلك؟ اسكت شوية بعدا، شو داير فيا هكا. خياتي راني وصلت ل Alger في نهاري، عاودت وليت parce que كان عندي شغل urgent هكذا خياتي. كما قال لك نفوت المقابره، toujours نفوت المقابره، نروح المقابره نزور والديا ومن بعد نتلاقاو. لا حبوباتي، انا زرت والديا، شقيت انا للجزائر. انا toujours كل ما نشقى للجزائر نزور والديا. انا قبر تاع بابا وهذاك قبر تاع ماما، ربي يرحمهم ينعمهم من اهل الجنه، يجعل قبورهم روضة من رياض الجنه. الله يرحمهم ويرحم كاع المؤمنين ان شاء الله، هما السابقون وحنا اللاحقون. اللهم ارحمهم كما ربيانا صغيرا، امين يا رب العالمين. اللهم اجعلهم اهل الجنه. انا كل ما نجي الكاليتوس، نجي للجزائر لهنايا، toujours نزور المقبره، toujours نزور والديا. ربي يجعل ثبت الحسنة ان شاء الله. ها زينة خياتي، يقولوا لي وانا راني، انا راني في دار جدي الله يرحمه ودار خوالي، الله يبارك. انا كل ما نزور المقبرة نزور دار خوالي دائما، دار جدي. شوف الله الله، الدنيا منورة من شعشعه بالنوار ما شاء الله. هذه ضيافة تاع الصدفه، والله ضيافة تاع الصدفه. نفطر ان شاء الله ونقلعوا ان شاء الله الوهران. انا فطر في الجزائر، حنا فطر الجزائر، حريره، حريره تحسونه، جاتنا السليطه، فطر الغفله، ها ضيافة الغفلة وما شاء الله، الله يبارك، الله يجعل. ما نعلمش ولا صدفة، الله يبارك ما شاء الله، الله يجعل النعمة دايما إن شاء الله يا ربي. وانا خياتي حبوباتي تاوعي، انا خارجين من بليده، حكمنا طريق نروحوا للوهران، ان شاء الله نوصلوا بخير على خير ان شاء الله يا ربي. l'essentiel Alger رحتها غير في نهاري وعاودوا لي راني موليه لوهران، ان شاء الله بربي نوصلوا بخير. وشفت la famille، تلاقيت مع la famille كيما شفتوني، فطرنا كيف كيف مع خالي مع نسا خوالي، الله يبارك. والله فرحت، بدلت الجو وجوزت نهاري la journée complète، نجوز la journée complète مع الزوج ديالي، جوزناه ما شاء الله وكملوا ان شاء الله بخير ان شاء الله يا ربي. هذه راهي شتي وانا في الجزائر، راهي دايرة حاله ما شاء الله، ربي يجعلها نفع لبلادنا وعبادنا ان شاء الله يا ربي. هذا ما كان، يجعل منفعه لينا ان شاء الله يا ربي، وخير ان شاء الله لبلادنا وعبادنا ان شاء الله. هذا ما كان ما شاء الله، الله يبارك، الله يجعلها نعمه لينا والله يجعل الغيث نفعا لنا ان شاء الله يا ربي وليكم ان شاء الله يا ربي. هذه هي ما شاء الله، الله يبارك. انا في الجزائر، كي ندخلوا ثاني الوهران ثاني كنصور لكم وين راني. والغيبة هذه طولتها عليكم، الله غنى كنتوا عارفوا، والعيد ما تلاقيش بكم، ما تلاقيش معاكم في رمضان كما قال لك. الله يحسن العون، هذا ما كان، وربي يوفق ويوفق الجميع كامل. وما نسيتكمش، toujours ما نساكمش وما نساش حبابي وما نساش الزينات ديالي. وكاش حاجة في les commentaires نتلاقاو، وتوحشكم بزاف وما كنتش تبان نتوما في les commentaires كامل. درت معكم فيديو ما بنتوش في رمضان والله غالب، كما قال حسن عاوني وعاونكم نتوما تانيك. هذا ما كان، ربي يتلاقاو في ساعة زينة ان شاء الله. وراني معاكم toujours في الطريق، هذه la journée ان شاء الله نفوتها كامل معاكم. هاني تشوف الشتي، والله الله ما شاء الله. l'essentiel الحمد لله كي وصلت شفت Alger وتلاقينا مع la famille، فطرنا bien الله يبارك، قصرنا قصيرة خفيفة وظريفه الله يبارك. وحنا بدلنا شوية جو، بدلنا شوية ها هذه هي. من بعد نتلاقاو، رحنا هذه الدباب شوية وشوية شتا ونتلاقاو ان شاء الله. هنايا نص الدخلة تاع وهران. لا. تلمسان، ها دخلنا. رحنا شفنا فاميليا، ورحت زرت والديا وبر والديا، ربي يثبت الحسنة ان شاء الله، والله يرحم والدينا ووالديكم. هذه هي واحد كي نزورهم soulagée، تولي تماك تولي عندي حيويه. ان شاء الله يا ربي، كما قال لك يجعلهم اهل الجنة ان شاء الله يا ربي. والحمد لله تلاقينا la famille، ومور العيد رحت وما صورتش، ما عليكم، صورت وما طلعتش الفيديو ولا ما طلعته. رحت انا وبنتي، جوزنا 3 jours، ما شاء الله، الحمد لله يا ربي. وهذه واليوم كما قال لك في نهاري ووليت، هيا وصلت كما قال لك الامل للناس، درت les gâteaux الحبيبة وصلته لها. نوري لكم ان شاء الله كامل واش درت، نوريكم les gâteaux كامل واش درت لها وتشجعوني ان شاء الله. هذه هي خياتي، ما نساكمش، وان شاء الله لكم ندير فيديو راني معاكم، زيدوا تشجيعاتكم ان شاء الله.